سلام حبوباتي، صباحكم بالخير، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. وانتم تشوفوا في هاد deuxième partie من la vidéo اللي حطيتها لكم السابقة، هذه تكمله ليها. بارطاجيت معكم quelques photos باش تهزوا quelques idées الديكور تاع les anniversaires pour garçons bien sûr. Voilà، درت له le thème marine كيما راكم تشوفوا. La tarte تاعو درتها له marine deux étages كيما راكم تشوفوا، la bouée، كلشي تاع la marine. وهذا ال gâteau sablé عمرته من الداخل بالشوكولا وغلفته بال pâte à sucre كيما راكم تشوفوا، وشيت الطابع وطبعته بهذا الشكل. درت شوية منو arrière بال rouge بال bleu، المهم كلشي le thème تاع marine. وهاد السالي اللي درت على شكل كراب ومن الفوق درت لها العينين كيما راكم تشوفوا، خدمتهم بال cure-dent. يعني افكار بسيطه، عمرتها من الداخل بشوية pâté وشوية salade و fromage و tomate. هنايا حنات لكم اسهل سلطة وابن سلطة رايحين ديروها. شوفوا، درت فيها شوية معدنوس، maïs، درت فيها boîte maïs، درت فيها زيتون dénoyauté coupé vert، ودرت فيها l'avocat، درت فيها ربع حبات، ودرت فيها thon، زيت ماشي طوماط كيما راكم تشوفوا، وعصرت عليها citron هكذا باش l'avocat ما تكحالش، وال citron راح يعطيها واحد البنه هكا، يعطيها goût spécial. نخلطها مع بعضهم. وهنا عندي شوية pâté، قصيتو des petits dés هكا، قصيتو des morceaux صغار بزاف. وهنا عندي الكاتشوب والمايونيز. راح التتبيله تاعها ولا la sauce تاعها راح ندير مايونيز وكاتشوب، نخلطهم مع بعضهم، ورايحه ندير فيهم تاني شوية تاع citron ونصبها عليها. Voilà، هذه هي salade سهلة بزاف. وهذا بيض السلمان اللي شريته، شرشمته من قبل ومن بعد قشرت غير النص تاعو وجبت les cure-dents وحطيتهم فيها. Bon، هنايا كيما راكم تشوفوا صبيت هذيك الكاتشوب والمايونيز اللي ما حطيت عليهم citron وخلطتهم في salade كامل. و voilà، ونجيب les verrines تاعي ونبدا نعمرها. صدقوني البنات، بنينه، من اروع السلطات اللي ذقتهم في حياتي و en même temps سهلة بزاف. كيما قلت لكم، pour la déco جبت pic، حطيت فيهم قصيت citron صغير شوية ودخلت فيهم هذيك العظمة يا ولا البيض السلمان صغير، شوفوا بهذا الشكل، وحطيت وحده cornichon على الجنب. وهذاك البيض سلمان ما قشرتوش كامل، قشرت غير النص تاعو ودرت فيه شوية la feuille d'or. والبنات كل وحده دير على حسب الذوق تاعها، تبدع وتزين كيما تحب. كيما راكم تشوفوا، قلت لكم هذه هنا درت ال croissant salé وحليتهم في النص وحطيت فيها ال pâté و fromage هذاك carré تاع les hamburgers، وحطيت فيها وحده salade، هذا ما كان، وطوماط. شوفوا كيفاش جا الشكل تاعها، بزاف بزاف يهبل، وجات خفيفة و les enfants عجبتهم بزاف، تسمى حاجة اللي تاتيريهم. Bien sûr هاد l'anniversaire pour les enfants، حنا نديرو لينا صح حوايج هكا الكبار، mais تقعد la déco حاجة اللي لازم تاتيري شوية les enfants هكذا باش يفرحوا هما تاني معاه. و voilà، هذه هي اخر، يعني اخر شيء حطيت الحوايج في la table كيما راكم تشوفوا. شريت له مبايل، درت له في la couleur ال rouge وال bleu ال blanc على le thème تاعو. درت هذيك تاني happy birthday، درتها في ال bleu، toujours نقعد في le même thème. وشريت تاني هذا اللي راكم تشوفوني حاطته فوق la table، القماش هذا ولا ها هو تاني جاي marine. حطيت الساعة فوقها طرف ابيض كبير ومن بعد حطيت هذاك تاع marine. هنا درت نيات وربطهم بهذا الشكل بهذاك الخيط ال doré، وحطيت في النص العسل هكذا باش ياكلهم. نحطهم بعد في la table في النص وكل وحده تهز تاعها. هادو les salés اللي déjà شفتوهم وحطيت لكم la recette في la vidéo الاولى، يعني من la partie الاولى. وهادو l'hamburger تاني درتهم pour les enfants كيما راكم تشوفوا. تاني امبريميت هاد الورق اللي فيهم هذاك شابو تاع la marine، اللي فيها la bouée، المهم من الحوايج يعني تاع هذاك le thème. هادو les chapeaux شريتهم غير les garçons كيما راكم تشوفوا، فيه pirate وفيه هكا البحر، وهادي شريتهم les enfants. وشريت لهم تاني les assiettes في نفس ال dessin اللي في هاد les chapeaux، شريت لهم تاني les assiettes تاعهم هكذا باش les enfants بعد كي نقص لهم la tarte راح نحط لهم في les assiettes en carton كيما راكم تشوفوا. Voilà، هادو les verrines اللي درتهم معاكم اللي فيهم salade ب l'avocat. و. هادو les verrines تاع ال fraise تاني اللي درتهم لكم في la partie الاولى من la vidéo. وهادو الكيسان اللي راكم تشوفوا فيهم درت فيهم jus citron و menthe، وشيت les parasols هادوك لصقتهم، والكيسان اللي مدايرين بالغوج على les côtés وحايد درت فيهم jus orange، وهادو درت فيهم jus fraise. Voilà، هادو les verrines تاني salées، وهادو les canettes اللي درت فيهم les pailles في ال rouge وال bleu، درتهم من بعد كي يجي واحد نقصوا la tarte راح نحط كل واحد نعطيلو ال canette تاعو. و voilà، هادو les verrines اللي درناهم كيف كيف تاني بال fruits asiatiques. ان شاء الله يكون كلشي عجبكم. هذه هي la déco اللي درتها في l'anniversaire، والحمد لله قدرت نفرح وليدي اللي هو اهم حاجة في حياتي، وفرحت bien sûr ضيافي كامل، كلشي عجبهم، روحوا فرحانين، كلاو، ضحكنا، فرحنا، بسم الله ما شاء الله، جات خفيفه، الحمد لله يا ربي. ان شاء الله نتوما تاني تكون عجبتكم la déco اللي درتها، وان شاء الله تاخذوا افكار، وما تنساوش البنات تكثروا لي من les j'aime اذا عجبتكم. Voilà، هادو les cadeaux اللي وصلوني من عند حبابي ومن عند حتى les enfants اللي يعطيهم الصحة كامل، فرحوا مع وليدي وجاو. هذيك la voiture دارها لبابا، ربي يحفظو ان شاء الله. كما قلت لكم، الله يبارك، كل شيء فات خفيف، كل شيء جا مليح، ضيافي قلت لكم روحوا فرحانين، الحمد لله. هذا هو ال plaisir تاعي، اني نفرح ولدي ونفرح ضيافي bien sûr ونفرح روحي. البنات اللي راهي intéressée منين درت la tarte تاعي، جات très très bonne، شوفوا كامل متنا عليها، يعني صراحة تقال جات بنينه بزاف بزاف. دوك نحط لكم la page تاعها. كيما شفتوا درت 3 couleurs تاع les cuillères، في ال blanc وال bleu درتهم باش ياكلوا بهم les verrines وال gâteau، وهادو اللي درت فيهم les fourchettes بال bleu، وربطت فيهم هادوك les bouées اللي جايين بال bleu وال rouge، ودرت فيهم الطبلة ال bleu كيما راكم تشوفوا. هادو السمنيات اللي حطيتهم لهم في نص الطابله، وحطيت لهم في نصها العسل، اللي يحب ياكل يهز. Voilà، ما بقى عليا غير نقول لكم نتلاقاو في فيديو خلاف. حبيباتي، وصلنا لاخر la vidéo، وما تنساونيش ب les j'aime، les commentaires. سلام.